السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت بواحد الموضوع باش نديرو الخاطر الملوك كاملين وتسليم الجواد كاملين. بغيت نذكر البحراوي مول الماء. هاد البحراوي من الماء راه كلشي عارفو من محلة الشرفة البحراويين، تنسميوه مول تاج البحر. هاد الملك زوين بزاف بزاف. الشخص اللي عنده تيكون من طبيعة ممزوجة بهدوء وهيجان كأمواج البحر. طبعه هادئ متسامح، قلبه بيض بحال الحليب. اللي عنده في قلبه تيخرج على لسانه، ولكن إلا قلبتي عليه غير خوي السيكتور ما يحيدي من حداه. الغضب ديالو صعيب بزاف. الشخص اللي عنده معقول بزاف، مستحيل يخون لا في العلاقة الزوجية ولا في الصداقة ولا في العمل. هو شخص أمين بمعنى الكلمة، وما تيتباع ما تيتشرى، كالحجرة النادرة بعمق الأبحار. شخص لا يمكنه العيش في مدينة ما فيهاش البحر. الصفات ديالو هي العزلة، وتيمشي بزاف بجانب البحر. هذا تنسميوه تاج البحر في الروحانيات. هو من المحلة الزرقاء 100%. هو ماشي من النوع اللي تيصيد في المرسى او الصيادة ديال السمك، لا، هو تيكون تاجر كما تنقولوا مول الشكارة. هو اللي عنده الفلوس وعنده الخدام ديالو في تجارة السمك. هاد الشخص اللي عنده هاد الملك تتلقاه تيبغي ديك الزورق الصغير، ديك البابورات اللي تيكونوا على الشاطئ. هو ما تيدخلش لعمق الابحار، هادشي ما عندوش. الناس اللي عندهم هاد الملك البحراوي مول البحر راه ما تيتغمقوش في البحر. تيبغي يتمتع بالهدوء ورؤية البحر الخالي، تيتهرب من الضجة ديال الناس. تيكون عنده كل انواع البحر واللي تيتجمعوا بنفسه او تيجيو هدية، يعني البحرار ديال البحر كما تتشوفوا على الصورة اللي حطها. هو تيبغي يزور البحر في الصباح بكري، توقيت عند شروق الشمس وبالاحرى الفجر. هذا اللي مملوك بهذا الملك البحراوي راه ملك صعيب، وفي نفس الوقت ما تيطلبش بزاف ديال الحوايج. الشخص اللي عنده تيطول في العزوبية، يعني ما تيتزوجش في ساعة، تيبقى حتى فوق 45 عاد تيتزوج. في الأحلام ديالو هاد الشخص اللي عنده البحراوي مول الماء تيشوف دايما السمك، ولكن ماشي كاع السمك، نوعين من السمك تيشوفهم في الحلم. تيشوف ديك الروطالة كما تنقولوا، ولا راية البحر. الروطالة هي البولب، وراية البحر راه هي معروفة. هادو نوع من الأسماك تيبغيو الماء الدافئ، يعني ما تيكونوش في الأعماق. والناس اللي تيتاجروا في السمك واللي عندهم علم في هذا الميدان راه غادي يفهموني 100%. هاد الشخص ما تياكلش اللحم، تيبغي دايما الأعشاب، دي ستان فيجيتاريان كما تنقولوا، يعني تياكل من الخضر الخضراء. والسمك المفضل عنده هو نوع الأخطبوط كما ذكرت، البولب، أو ما نسميه بسمكة الراية، البولب ولا الراية. هاد الأسماك سبحان الله
ما تينقصوش ملي تياكلوا الفيتامينات يعني ولا الخضر. هاد الاسماك بهاد الذات اللي ذكرت معروفه بكثير الفيتامينات. تيكون فيهم الحديد متوفر، المغنيسيوم، الكالسيوم، الفيتامين سي، يعني ما عمرو ما تجيه ديك نقص الدم او انانيمي. تيكون الجسم ديالو ضعيف لان تيمشي بزاف هو. والعجيب في الامر هاد الشخص اللي عنده هاد الملك البحراوي مول الماء، وغادي تستعجبوا في هاد المنفعه، هي لا يتقن السباحه، ما تيعرفش يعوم. تيحب البحر ولكن ما تيعرفش يعوم، يعني ما تيغوش في الاعماق ديال البحار، ما تيمشيش للفندق كما تنقولوا بالدارجه. هذا اللي عنده بحق وحقيقي، وهو اللي غادي يفهمني. غادي نذكر بعض المحاكم الكبرى ديالو. كاين اللي تيمشي لموسى، سيدي موسى مول البحر اللي معروف السلا ولا الرباط، ولكن عنده محكمه كبيره اللي تيمشي يثبت هذا الملك ديالو، وتياخذ واحد الطابع منه على شكل تاج. وكثير الناس ما عارفينش هذه المحكمه اللي تيمشي لها هذا الشخص اللي عنده البحراوي مول الماء. تياخذ فيها واحد التاج وواحد الطابع. الاولى على البحراوي اللي في سوق الاربع، راه كلشي هذا عارفه. والمحكمه الثانيه الكبيره هي اللي تجي تتسمى بعدا بسيدي علي القديس، ولو هو مسلم تنسميوه بالقديس. هاد المحكمه تنسميوها سيدي علي او سيدي عاري. جات باقليم الناظور، مشهوره بزاف، تيجيو ليها الزوار من الالافات من العالم كامل. وهي هاد المحكمه جات على تله عاليه مطله على بحيره، ولا نقولوا شكل بحيره من ماء البحر، سميتها مارشيكا. راه الناس الناظور معروف عندهم هاد السيد وتيقدسوه. اللي عنده الناس اللي ما تيتزوجوش معطلين بزاف تيمشيو ليه، والناس اللي تياخذوا فيه الطوابع ديال التجاره البحريه ديال السمك، واللي تنقول ماشي صياد، اللي عنده الشكاره يعني عنده الفلوس وتيدير الاعمال ديال كل ميدان السمك والميدان البحري. هي سبحان الله هاد المحكمه صغيره ومتواضعه، مصبوغه من الداخل ديالها باللون الازرق. هي مختصه، هاد المحكمه حتى هي مختصه بالارهاق واللي ما تيتزوج كما ذكرت، واللي اكدت ان اللي عنده البحراوي مول الماء راه ما تيتزوجش بكري، تيبقى من هادي لهادي، ما هو ما عندوش الفساد، بحال تيحس ان حتى واحد ما تيفهمو. تيكون عنده عدم الزواج، ولا عنده معطل او شبه مفقود، يعني ما تيخليه فين يمشي ما تيلقاوش الحل ديالو. اليوم بغيت نعطي واحد الميساج للمقدمين والمقدمات، ونكونوا اذكياء كيما ناس الغرب، يعني الاوروبيين ولا الكوار كما تنقولوا بالدارجه. راه هاد المقدمين والمقدمات تيكونوا اصدقاء، شي ما تيحسد شي ما تينقل من شي، بالعكس تيديروا واحد الجماعه، تيكونوا كلهم عندهم دي كابيني، هما تيسميوها بالقاوريه دي كابيني، حنا تنسميوها الزاويات. راه تيديروا واحد الكونغري فيها الجماعه، تيعطيو التليفونات ديالهم، تيعطيو العناوين ديالهم،
وتيتجمعوا باش يجمعوا الافكار، باش ينفعوا، باش يزيدوا يتعلموا واحد العلم. هادي تتقول مثلا رانا تيجيني في الحلم هكا، الاخرى تتقول لها راه تنحط ليه الطباخيره الفلان فلانيه، الاخر تيقول عاوتاني الراي ديالو رانا تيجيني في هيئه كذا وكذا، وتيجمعوا الافكار. واللي تيكون عند هذيك الاب الروحي او الام الروحيه هي اللي تتاخذ الكونغري باش تهضر. تيديروا واحد المبلغ قليل وتيديروا اشهار باش يتجمعوا في واحد المكان، وتيوليو اصدقاء، تياكلوا مع بعضياتهم، تيشربوا مع بعضياتهم، و حتى في الفكره ديالهم عندهم واحد الانسانيه كبيره اللي تنتمنى واحد النهار نوصلوا ليها. يعني كل واحد برزقه. راه الا عندك محله الحمر راه صدقوني راه يجيو عندكم الناس اللي مضروبين بهاد المحله. لا عندكم السفر راه غيجيوك اللي فيهم ميرات، هما اللي غيتعاملوا معاك. لا عندك السبتيين راه مالين السبتيين هما اللي تيجيو عندك. راه الملك اللي تيختار المقدمه والمقدم. هادي خصكم ديروها في بالكم. راه الارزاق مفرقه. بالعكس ما ندابزوش في القنوات. انا راه سمعت شي حوايج انا تصدمت. وحده تتقول في تيك توك انا عندي الباشا حمود دابا نصيفطو لك يهرس لك وجهك. واش هذه اسلحه نوويه ولا جواد ولا حروب الفيروسات؟ شنو هاد العقليه؟ بالعكس مقدمه باغا تعرفي معلومه عيطي لي على الراس والعين نعطيها لك. علاش لا؟ انتي غادي تدعي معايا الناس اللي غتخدميهم بالنيه وتعاملي معاهم في الاثمنه باش يضربوا 5-6 المليون. ما قنعتوا بفيرمات شريتوهم، ما قنعتوا بتا حاجه. والمشكله العويصه ما تتبعوش هذا المريض، تتقطعوا عليه التليفون. الا كان شي تليفون من الخارج راه تنجاوبو، كان من الداخل ما تنجاوبوش. على صحاب الداخل البلاد ديالنا ما في عندناش تجار، راه عندنا التجار المثقفين العلماء ما شاء الله. عندنا علماء الفقه، الشريعه الاسلاميه، هادشي كلشي موجود. الانسان ما يكونش اناني. انا تيتصلوا بيا المقدمين تنعطيهم معلومات، والله شاهد عليا يكتبوا التعليق، تنعطيهم معلومات وانا تنعرفهم مقدمين. وبالعكس تنحترمهم من تتهز التليفون وتقول لي انا راه مقدمه ومعكس ليا هاد الشغل، اشنو نقدر ندير. تنعطيها كل ما عندي، لان انا عندي زبائن ديالي، عندي المرضى ديالي اللي تندير لهم استنزاء، اللي تندير لهم تحضير وتندير لهم متابعه حتى ل6 شهور. ماشي عيساليت معاهم جي اونكيسي الفلوس صافي ما نبقاش نعرفهم. هادوك الناس تيدعيو معاكم، اولا تيديروا لكم الاشهار الزوين، تيديروا لكم التعليقات الزوينين، وكلام السوء راه تيوصل، والكلام الخير راه تيوصل. صدقوني راه كلشي تيوصل واخا تخباو كيما بغيتو. راه الظالم تيفضحو ربي. ايوا علاش الانسان ما يكونش متحد بالمعلومات؟ قال لك سميتو كل واحد كما تنقولوا شي يسقي من شي. راه العود اللي تحقرو يعميك، ماشي وحده حاطه عيش ميعه وطبيق حنا نحقروها. لا، ماشي مفروض نحطو في الطابله ديكورات وما عرفت اشنو باش راه حنا عندنا واحد العلم. لا لا لا، ولا سيدي العلم تيكون في الدماغ، العلم تيكون في الطيبوبه، العلم تيكون في التواصل مع الناس بنيه. وهادشي الناس اللي عندهم الانسانيه راه سبقونا فيه الغرب. تيديروا جماعات على الحجاره الكريمه مثلا. الحجاره الكريمه عندها واحد طاقات اللي تمشي مع الابراج، تيديروا حتى هما مجموعات. انا حضرت ليهم شخصيا، ماشي في بلاد الوطن، في الخارج، ولقيتهم تيتعاملوا واحد المعامله يا ريت كاع الناس يتعاملوا هكا. والمهم الله يسهل على كل واحد. انا ما دايراش القناه باش نتعاند مع هادي ولا نقل مع هادي، والله العظيم وشاهد عليا الله لما تيعطوني اسماء انا ما عارفاهمش، ديال النصابه انا ما عارفاهمش، حيت انا ما عنديش وقت نمشي للقناه نشوف هادي اش قالت ولا اخر اش قال ولا اخر. لا، انا عندي مواضيع ديالي، متمكنه من الخدمه ديالي الحمد لله، تنعطي اللي عندي وتنعطيه على العامه. ونكمل لكم
على البخور ديال هاد الملك الزوين والعجيب، واللي عنده راه كيما تنقول عنده كل خير. البخور ديالو اللي ما تنقدرش نعطيهم لانها بخور ما معروفاش، وبخور غاليه. هذه تندير بها يعني الاستنزال والتحضير باش نعاون الناس، نعطيهم الاسم ديال الملك وشنو عنده، وهذا من اسرار المهنه ديالي اللي ما نقدرش نعطيها. هاد الشخص نزيدكم ما تيشبعش من الدوش، تيدخل يدوش ويخرج يدوش وتيموت على الملح او الماء المالح، وفي الدوش ديالو تتلقاه دائما تيزيد الملحه، وتتكون فيه واحد الوسوسه. هاد الملك عنده واحد الحاجه شويه خايبه، طالبين تسليم، تيدير شويه د الوسوسه في الراس. هاد الشخص اللي عنده تيكون دائما تيخاف من السحور، المأكول ما تياكلش عند منواله، ما تيشربش عند منواله، ما تيثقش في كل الناس. يعني تيعطيه واحد الا ما خدمش معاه ولا ما كانش مرصي عنده، راه تيعطيه واحد النوع ديال الوسواس. يعني يهرب من الناس، يخاف منهم. الا ما كانش مراته اللي مطيبه مثلا ولا امه ولا اختو، راه ما يدق عند تحت الماكله. حتى في المقاهي ما تيمشيش ياكل، هو دايما الاكل ديالو بوحدو، تيفضل يصوبو بيدو، وهو عنده واحد النقاء مفرط. يعني بحال هذاك الامراض ديال البيبولير، تيغسلوه يديهم بزاف، تيدوشوا بزاف، يعني تيبغيو النقاء الفارط. ايوا هذه هي المعلومات. تنتمنى تزيدكم معلومه على اللي عندكم. راه كلشي ما شاء الله تيعرف، كلشي عنده حكمه، وما تبخلوش بالمنفي على الناس، راه الله تيشهد عليكم وتتخذوا حسنات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.